السلام عليكم، صباحكم بالخير. اليوم غادي نتكلم على الجماعة اللي راهم يفتشوا على لي ديكري دو ناتوراليزاسيون، les recherches de déclaration recognitive pour obtenir ce qu'on appelle une ampliation, c'est-à-dire un document officiel اللي يقول باللي الإنسان هذا يسال في الجنسية. ونعطي لكم طريقة أخرى أنتي إسكرو، الطريقة الأخيرة هذه اللي راح تخليكم باش ما عادش يكلحوكم. أول حاجة بغيت نتكلم على لي ريشيرش دو ديكري دو ناتوراليزاسيون، راني درت عليها فيديو قبل وفهمت يعني قطع الناس فهمتهم باللي لا ريشيرش ماهيش حاجة يعني اللي تطلب يعني لينيرجي بزاف وتطلب فيها ديرونجمون وفي هذيك وفي هذيك، فيها شويه خدمه. وعندنا حنا في فرنسا لا ريشيرش دو ديكري راهي يعني اخر سومه هي 50 اورو، ما كانش فوق 50 اورو. انا حرت انا ناس كتبوا لي قالوا لي بلي راهم يطلبوا علينا من 600 اورو وطلع 600 اورو لواش. حنا عندنا لي باز دو دوني تاع الجماعه هادو اللي عندهم لي ديكري دو ناتوراليزاسيون، لا باز دو دوني هادي راهي موجوده صح، ماهيش موجوده عندي اون ليني 100%، كاين اللي راهم دايرينها افيك دي زابونمون، ولكن هادوك تقدروا تقولوا سي دي سيت بريفي. دونك لي سيت بريفي هادو هم يخدموا لا جينالوجي وهاد الامور كلشو داخلين فيها لي ديكري دو ناتوراليزاسيون، بصح هادوك تلقايهم elles sont pas complètes. Ce sont des sites qui sont apparus il y a quelques années، ما عندهمش بزاف يعني ملي بداو يخدموا الخدمه هذه. وهاد الناس هادو تلقاو عندهم قطع معلومات بس ما تفوتش 50%. لا نيميريزاسيون هذه باش يديروها اون ليني في الانترنت حتى ل 2026 باش تولي موجوده 100%. هذيك الساعه مع نهار تعود موجوده سور انترنت 100%، هذيك الساعه ما تحتاجوا حتى واحد باش يدير لكم هذا التفتيش، تقدروا ديروها رواحكم. ولكن ما تعرفوش كاين ناس اللي متخصصين بهذا الشيء يديروا لكم تفتيش خفيف. والتفتيش خفيف كي تكون الحاله نيميريزي راهي ما تفوتش 100 200 الف. واش بيكم يا جماعه؟ انا دركا يقول لي واحد عندنا جماعه في بجايه في بويره في الجزائر راهم يطلبوا 600 اورو. 600 اورو هذه سرقه. نعطي لكم معلومات بالنسبه لي ريشيرش دو ديكري. هما شكون الجماعه اللي يديروا لي ريشيرش دو ديكري؟ سو سون لي زونسيان كومباتون. انا خاطر ماش راني قلتها وراني نعاودها بلي لي زونسيان كومباتون راهم وضروا لا ناسيوناليتي en 1962. في عام 62 c'était ce qu'on appelle des Français de droit civil local. C'était pas des Français de droit commun. 1962 نحت لهم الجنسية. كاين قطعة من لي زونسيان كومباتون هذو نقدر نقول لكم 1 في 10,000. بالك يكون عنده لو ديكري في حال وين دار لا دوموند، خاطر ماش لا ناتوراليزاسيون هذه في وقت فرنسا كان الانسان اللي يحب يتورز واللي يحب يطلب ديكري دو ناتوراليزاسيون كلكان كي فو سو ناتوراليزي ومش رواحو هاك اللي يطلبها يقولوا له تفضل هاك، لا فيها دوسيي فيها لي زونكيت يكونفوكيو الكوميساريات بوليس، لا ويكون حتى قايد تاع القيادة بكري اللي كانوا يخدموا مع فرنسا ومشاو مع فرنسا ومديرين كلش مع فرنسا. سا نفو با دير بلي لي فرونسي اوتوماتيكمون لا، هاو قايد يخدم مع الإدارة تاع فرنسا، بصح كي يحب يكون عندهم نفس الحقوق كيما الفرنسيس تاع فرنسا لازم يدير اون دوموند دو ناتوراليزاسيون. كي يدير لا دوموند دو ناتوراليزاسيون ا سو مومون لا وي تقدر تقول بلي انسان كي سقلت الجزائر ما خسرش الجنسيه تاعو، ولكن
الانسان هذا درك على كان نتوما نقولوا لي ديسوندون سمعوا به باللي عنده ولا باللي ممكن يكون عنده ويحتاجوا باش يديروا التفتيش. تفتيش وما يفوتش 50 يورو. غدوه تبعتوا ان افوكا تاع الخارج تاع فرنسا بالمكتب تاعو بلا سكرتير تاعو يخلص الغرامه يدير كلش. يقول لكم انا راكم تخلصوني على الخدمه تاعي، درك نلقى لكم ولا ما نلقى لكمش هذيك حاجه اخرى. نتوما السيد راح تقصدوه تعبوه يقعد ساعه ولا 2 سوايع هو يخدم في الميكرو تاعو. قادر الورقه تكون موجوده ما تكونش موجوده اون لين، واش يدير؟ راح يخرج من البيرو تاعو راح يمشي للبيبليوتيك هذيك باش يطلب نسخه. النسخه هذيك يدخل للبيبليوتيك ولازم يخلص الدخله تاعو 15 يورو، وكي يطلب النسخه هذيك ثاني سي با غراتوي وكلش بالصوارت في فرنسا. دونك هذا الانسان هذا يعني الا كان دار فيكم مزيه يدير لكم تفتيش، والتفتيش تاعو هو ما يفوتش 50 يورو. راني سمعت انا باللي كاين ناس اللي يمدوا 600 يورو 1000 يورو، كان اللي يمد حتى 1500، كان اللي يشراو لي فو ديكري حتى 8000 يورو. نعم انا بكري حطيت 4000 يورو هي الاخرى، بصح كاين اخرين يعني تالمون كرهوا من البلاد هذه ولاو ليسونسيال عايشين في الحلال. لا نقول لكم انا راني فهمتكم في واحد الفيديو كيفاش راهم يديروا التفتيش. حنا نتصلوا بفرنسا نعطيو لهم المعلومات، بيان سور ندير لهم ترانسفير تاع لي دوني، عندنا ناس لتما اللي يديروا لنا التفتيش. كل واحد على حساب مو التفتيش تاع انسان نقولوا مثلا تاع عام خمسينات ولا ستينات، موش كنقولوا مثلا سمحوا لي قلت لكم لي ريشيرش دو ديكري هادو راهم ما يفوتوش 50 يورو. لي يقول لكم فوق 50 يورو هذا هو الحويسي ويسرق فيكم ويتمسخر بكم. هيا شاش نعتولي واحد برك، كاش واحد برك اللي يخدم مع الناس هادو اللي راهم يديروا في لي ريشيرش دو ديكري. ريشيرش ديكري نقدر نقول لكم بلي بالنسبه لي زونسيان كومباتون بالك واحد في 1000 اللي يلقاو له صح، وكان اخرين تبعثوا لهم الصوات يلوحهم في جيبو ويخليك هكاك مده سمانتين ومن بعد يعاود يقول لك هلا غالب رانا درنا التفتيش وما لقيناش بالفم سانز اوكين بدون بيان بدون. دونك في هاد ويقولوا لكم باللي كاين دي زافوكا يسكروا في الخارج يتفاهموا معاهم يقولوا لهم فوالا انت طلب كذا اعطي لي الاسم تاعك نبعثوا للجزائريين راهم في الجزائر درك يدز لك الكواغ تحكم 2000 ولا 3000 يورو. انت هذا كل يخسرك في 3000 يورو على اساس باش هو يدي سقاطه تاع 500 ولا 600 يورو من ظهرك، مع انت من بكري في الهم راح يزيد عليك. بلا جماعه هاد الفكره هذه تاع لي ريشيرش دو ديكري نقولها لكم ونعاودها لكم، راهي ما تفوتش 50 يورو. هذه الغاليه فيهم سي 50 يورو، و لا دوري دو لا ريشيرش راهي ما تفوتش 48 اور. ما نهضروش على لي جور فيريي وما نهضروش على لي فيت دو فان داني، ما نهضروش يعني نهضروا راني دون ان كا جينيرال. En général, la recherche راهي تقعد 48 heures maximum. دونك عندنا حنا جماعة في الخارج هما مباشرة ما يديرونجيش روحو. عندنا جماعة اللي يخدموا ثم بعد او نيفو د لا بيبليوتيك. واش دير المرأة؟ تهز التليفون الو وي بونجور فوالا s'il te plaît Josette tu peux me rechercher oui c'est tel nom voilà ثم بعد في البلاصة تعطي لها الجواب. او التفتيش الاخر اللي يتندار عبر لو لوجيسيال ولا عبر لا باز دو دوني ناسيونال هذيك تندار عندها هي. دونك هاد الفكره هذه راهي ما تفوتش 48 اور. هنا لقاوكم ما تعرفوش الله غالب عليكم تعرفوش الامور هادو، دونك قاعدين يستغلوا في ضعف المعلومات. هاني عطيت لكم المعلومات هادو اللي يحوس يدير ريشيرش دو ديكري ولا ريشيرش دو ديكلاراسيون ريكونيتيف، ولا يكون الله غالب تكلح عطاو له ورقه على اساس باللي الورقه هذه
راهي تسمح له باش دير الجنسيه. هي كذبه، هم الورق هذو كثريه 99.99% راهم مزورين. دونك اللي عنده اي ورقه جابها من عند لي زيسكرو هادو في 1000 ورقه بالك نلقاو وحده صحيحه، الباقي كل مزورين. كاين هذا تاع البويره راني درتو اون ليني، هاو معروف، هاو قداش الواحد اللي كتبوا لي قالوا لي واش كان راني قلت لكم، راني قلت لهم لي ديكري تاعكم راهم ما يكزيستيوش. انسان يخدم بالفوتوشوب يجيب ديكري تاع كاش قاوري ويعاود يلوح الاسم تاع السيد هذا ويعشي هاك عندك ديكري. الحيله تاعو كيف يدير له؟ هما يعطيلوش ديكري ويقول له روح، لا، يقولوا هاني دبرت لك الديكري وروح عندي انا باش ندير لك لا دوموند. هذاك هو باش يعميه ديريكت، باش الاخر ما يبقاش يحوس على السي ان اف تاعو ويبقى يمشي فيه عده سنوات، 4 سنين 5 سنين، مع الاخر كي يبعثوا له ريفو يولي يزيد يتمسخر بهم، يقول لهم عندي خبر بلي يقولوا لك ريفو. كيفاش هذا يقولوا لي ريفو؟ يا اخي قلت لي سي ايه عندك مشكل في لارتيكل 47، عندك هذيك هذا يبقى يبلعط فيه. الناس اللي داو لي فو ديكري، لا كان فيكم النيف روحوا عند الناس هادو اللي جابوا لكم لي فو ديكري اللي قاعدين يتاجروا فيكم، يلفو ديبوزي بلانت. هادو لازم يترباو، هادو لازم تدخلهم الحبس. هذه ماهيش خدمه اللي يخدموا فيها. هذا هو الشيء اللي بغيت نقول لكم. en tous les cas pour la recherche de décret de naturalisation ولا la recherche de déclaration recognitive، ولا مثلا واحد جاتو ورقه يقدر يتصل بيا نعطي له المعلومات الصحيحه. لا كان الورقه هذه صحيحه واش يدير؟ اخاهم يقولوا بلي ترانسكريا نونت، تهزوا هذيك لا فوتوكوبي، ديروا بريه، طابيو بريه مليح، تبعثوها للاس دي ان اف تاع نونت، لا سو ديريكسيون دو لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز. تبعثوا له الورقه، قال لك خويا ابعث لي الاوريجينال تاع الورقه هذه. لا كان بعث لك الاوريجينال تاع الورقه اللي دزيت تاع لا فوتوكوبي هذيك، ثم معليش تقدر دير دوموند سي ان اف. ولا كان بعد ساعه يرجع لك يقول لك ما لقيناهاش، واش تخمم؟ تولي تعرف بلي الورقه هذيك مزوره. كي تعرفها بلي مزوره واش دير؟ مباشره نروح عند السيد اللي باعها، قال خويا عطيت لك 10 ملايين ولا 15 ولا 20، درك بعد جيب لي صورتي، هاو عندي البيان بلي انت راك خامج، بلي راك اسكرو، بلي راك كلب كما يقولوا تاعنا. دونك soit vous me rendez mes sous tout de suite، وثاني تزيد تعطي لي حق تاعي، جريتني من هنا، خليتني عايش في ليسبوار وخسرت مع فرنسا ودزيت وكلش وجيت خلصت ليكريفان بوبليك منا. لكان شريتوها ب10 طلبوا عليه 20، ما بغاش، ما حبش يمدها لك بالرضا، اشكيو به درك يهبطوه ويزيدوا يحكموا عليه. السما هذيك ال10 اللي طلبتها انت بالك العداله تعطي لك الدوبل. هذه هي خوتي. اللي يحب يدير اون ريشيرش دو ديكري يتفضل، نعطيو لكم معلومات صحاح. اللي عنده اللي ما عندوش الله غالب هذيك. اسمع، ولي بري تاعنا كاين حوايج ما نديروهمش على فرنسا. عندنا خبر بلي هنا في الجزائر نيفو دو في ماش كيما النيفو تاع فرنسا، حاجه اللي تما ب 50 يورو، لهنا 10 يورو وراهي تبان لهم 10 يورو راهي شغل 200,000، تبان لهم بلي غاليه. بس الانسان اللي قادر باش يشري ورقه مزوره ب 600 يورو، ولا اللي قادر يمد 1000 يورو بدون مقابل صفر، مقابل الريح، ما لما تخليوهمش يبيعوا لكم الريح باليورو بالاخر اون دوفيز. ماذا بكم اتصلوا بي، انا راني موجود، نقدر ندير لكم لا ريشيرش، نقدر ندير لكم لوثنتيفيكاسيون دي دوكيومون، ما نعرف كيف يقولوا بالعربيه، لوثنتيفيكاسيون دي دوكيومون. باللي لا كان عندك ورقه اللي تقول باللي راك فرنسي، الورقه هذيك انا نقدر نبعثها للخارج ويجاوبوني فيها قبل اسكو صحيحه ولا لا، خاطر باش لا فوتوكوبيا وما يقبلوش بهم يطلبوا عليك الاوريجينال. الاوريجينال هذا يسموه لامبلياسيون دو ديكري دو ناتوراليزاسيون سيرتيفيي كونفورم ا لوريجينال. هذا هو الشيء اللي راح نبعثه لك. مالا لكن تحبوا تعاونوا روحكم وتحبسوا هاد الكلاب هادو، ماذا بكم il faut partager cette vidéo. ماذا بكم خبروا الناس في voilà, il faut renseigner le maximum de gens, il faut envoyer vos commentaires. Inch'Allah
تعجبكم هاد لا فيديو. Et si vous avez besoin de poser des questions, n'hésitez pas. عندي زوج لي زيميل تقدروا تكتبوا لي فيه، وماذا بكم ما تبعثوليش الوثائق واسئله تاعكم فيا فيسبوك ولا فيا يوتيوب. عندكم ان ايميل، اتصلوا بيا كيما راكم تتصلوا بلي زافوكا تاع الخارج، رانا نخدموا نفس الخدمه. دونك voilà, c'était Monsieur Mourad, défenseur des droits. Donc je suis là pour vous apporter une solution, pour vous conseiller, pour vous dire exactement ce que vous pouvez faire, en toute honnêteté, en toute transparence, sans aucun souci. Là, nous sommes arrivés à la fin de l'année 2020. Inch'Allah, j'espère que l'année 2021 تعود une bonne année بالنسبة لكم انتوما. Inch'Allah يعود العام اللي جاي خير من العام اللي فات. وعاونوني باش نحبسوا هاد لي بروفيتور تاع لو مالور دي جون. ناس راهم باش يروحوا الخارج، كاين حتى اللي ريسكاو حياتهم، حراقه يموت في البحر وهما عندهم خبر فيها، ما عندهم لا قلب لا دين لا مله. يقول لك لقاو اوكازيون باش كيما يقولوا هما الربح السريع. معاه هو لا فونكسيون القديمه تاعو حالته كان لا بلوبار كانوا يسرحوا في البقر والمعيز، وانكور هذوك اللي يسرحوا للبقر والمعيز الدوله تستفاد بهم. خاطر ماش كيما قالوا الفرنسيس ليتاج باتوراج سون لي دو ماميل دو لا فرونس. حنا ثاني لهنا الامور هادو يعاونوا البلاد، بصح هما ما نحبش نقول لهم راعي، خاطر ماش تحت الراعي. فوالا هذا واش راح نقول لكم. Donc, pour terminer, je نطلب منكم انتوما ماذا بكم il faut partager cette vidéo avec un maximum de gens. واللي عنده أي مشكل ولا حاصل تقدروا تعطيوا له تنصحوه وتقيديوه. قالك عندنا واحد بيان سور يد واحدة ما تصفق ساعة راني وحدي، بصح بربي إن شاء الله كي نروح النهار اللي نروح لفرنسا راح ندير لكم اون اسوسياسيون ثم بعد في الخارج، ما نكونش وحدي، يكونوا معايا الناس باش نكوبيو الطريق لهاد لي زيسكرو هادو لي هاد سكون ابل لو نوفو جون ديسكروكري. دونك فوالا بور تيرميني نقول لكم سي vous avez des questions نعاودها لكم اكتبوا لي باغ ايميل. وكي تحبوا تعاونوني لا كان الناس ما يعرفوش لاشين يوتيوب تاعي ماذا بكم ديروا لي عليه هاد لا بوبليسيتي وكل شيء يجيو يابونيو عندي. قد ما يكونوا لي زابوني قد ما ينتشروا لي رونسينيمون هادو قد ما نقدروا نعاونوا الناس. Voilà, c'est un geste gratuit, ça ne coûte rien et ça peut aider beaucoup de gens. Voilà, donc je vous remercie de m'avoir écouté et je vous dis à très bientôt. Au revoir.